يا اخويا عاوزين لي كل القطه ده. تسيبك من القطه وخليكي معانا يا قوت. قطه ايه يا ريم؟ ما انت ما تعرفش انا اختي مين ولا ايه؟ ترى يا مرام انت بقالك ساعه عماله تتمرقعي. تتمرقع؟ انت مش عارف دي اختي مين؟ دي اختي حبيشه. وحياه امك لا اجيب لك اللي يربيك اللي ارجل منك ولا يا سعيد اجي لنا دي حبيشه. لقيت لك الواد جاي عليا يا اخويا كبير بياخدني يمين وبياخدني شمال، اديته نص وقعته على زرزور ودنه. طب اقعد بقى بيلي عشان عايز اقول لك على حاجه. في ايه بس يا حبيشه؟ قلقتني. المصلحه الجديده دي عايزك تخلصها بس بسرعه عشان العلم يتعلم. بس العمليه دي تقلق يا بقول حبيشه. لك ايه يا حبيشه؟ في ايه يا اختك اتعكست في السوق يا حبيشه ومستنياه. ما تطلع يا حبيشه، احنا مستنيين ايه؟ لا ايه ده انتوا المصلحه، ده مشوار على الخفيف. امال فين الراجل بتاعك؟ جاي لك يا اخويا دلوقتي وهيعرفك مقامك. في ايه يا بنت؟ عرة الرجاله ده بيعكسني، انا عايزه حاجه يا اخويا. روحي. في ايه يا عم؟ عاوز ايه؟ انا هقول لك عايز ايه. اخويا ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ واقفين كده ليه؟ يلا